اشنو وقع في الاجتماع الوزاري التحضيري لمؤتمر طوكيو، اشنو وقع بين البوليزاريو والميليشيات والجزائر من جهة والمغرب. وغنبدا بهذا الفيديو، عاد غادي هذا الفيديو هذا غتشوفوه، عاد غادي نعلقوا عليه. الفيديو فيه الممثل هذا اللي غتشوفوه، الممثل ديال البوليزاريو، ها هو بوليزاريو مدوش لهذاك المؤتمر هذا ديال الميليشيات كيسميوه هو، جا ضمن الوفد الجزائري. احنا غنشوفوا بالحجة والاثبات. هذا واحد دابا البوليزاريو فيما مشى كيقول لك انا عندي شي واحد ممثل وكذا، سدوا عليه المنتديات، ما بقاش كيدخل المنتديات، ما بقاش. حنا غنشوفوا هذا ديال البوليزاريو، ها هو اللي كتقول لك الجزائر ممثل ديال البوليزاريو، هو ماشي ممثل ديال البوليزاريو، هذا واحد من الميليشيات دخل مع الطاقم ديال الجزائر، دخل مع الوفد الجزائري بجواز سفر جزائري وتسلل الى المؤتمر. اذا الا كنا كنسمعوا الاعلام ديال الحظيرة كيقول لك ممثل ديال جمهورية القطر والعجاج، لا ماشي ممثل، هذا واحد من الوفد الجزائري، هو ديال البوليزاريو ديال الميليشيات تسرب. ها هو الفيديو، ها هو كيبان، غتشوفوه مزيان. هنا راه هز واحد الشكاره، هادو افارقه هنا كيضربوه شوية، واحد الافريقية، ها هو هز الشكاره، ها هو غادي يجبد، ها هو غادي يجبد ديك البلاكه، نسميوها البلاكه، ها هو حطها هنايا، ها هو حط البلاكه، انتم كتشوفوه هنا في الفيديو، هو هذا. اذا هنا حنا غادي نرجعوا غنشوفوا الصورة ديالهم، نبداو بالصورة باش عاد نعطيو المعطيات شنو واقع بالضبط. هنا انتم غتشوفوا الصورة، هذا واحد من الميليشيات، ها هو الان هنا امامنا، ها هو امامنا بعد ما شفنا الفيديو، هو هذا، ها هو جلس. غتشوفوا اولا باش تعرفوا الغباء ديال الكبرانات، لان هذا داخل علاش جلس في هذه البلاصة هذه. اولا جلس في هذه البلاصة لانها الباب، حدا الباب. دابا هنا كنهضروا، دابا ناخذوا المعطيات عاد نشرحوا شنو وقع بالضبط هنايا. ها هو جالس هنايا، هو هذا ديال البوليزاريو، ها هو هنا، هذه هنايا زين، هذه المهم جا هنايا حدا الدول اللي كتبدا الاسم ديالها بالزيت، ها هي هنا. في الوقت اللي خصو لو كان مدعو خصو يكون حدا S مثلا، S لو كان مدعو مثلا كما داير هنا، هو داير S خصو يكون حدا السودان ولا غيرها. ها هو شتي الصورة ديالو جالس هنا، ال badge الجزائري، ما كاينش الميكرو، ها هو كتشوفوه هنايا، وجالس هنا في هذه البلاصة هذه تسلل. ثم شوفوا مزيان هذه البلاكه هنايا، ماشي هي الاسماء ديال الدول هنا، هذه بلاكه ها هي شفتوها هنا مكتوبة فوتوكوبي، دار هنا، دارت هنا، ها هي هنا دارت واحد داك وحطوه هنا. شوفوا هنا كاين واحد العلامة، زيمبابوي هنا كاينه واحد العلامة، وزامبيا كاينه واحد العلامة هنا، ولكن عنده هو هنا. شوفوا الشكل اللي كاين هنايا، ها هما جوج هنا. ها باش نشرحوا هذه العملية شنو وقع بالضبط. حنا عطينا فيديو، عطينا صوره، شنو وقع بالضبط. هنا بدا الاجتماع الوزاري التحضيري لمؤتمر طوكيو الدولي، هذا المؤتمر التاسع ديال التنمية، كيكون بين الاتحاد الافريقي، الدول الافريقية، وبين اليابان. غادي غدا غيكون على اعلى مستوى 24 25. الاجتماع ديال اليوم اللي وقع فيه هذا الحدث هذا كان هو اجتماع ديال كبار المسؤولين ديال اليابان والبلدان الافريقية الاعضاء، البلدان الافريقية الاعضاء في الامم المتحدة. مزيان. وزارة الخارجية اليابانية وجهات دعوات البلدان الافريقية. علاش اعتمدت؟ اعتمدت على هذا المعيار، انه البلدان الافريقية اللي هي عضوة في الامم المتحدة هي اللي يمكن لها تحضر. البوليزاريو ما كاينش وجود ديالو، ما توجهاتش ليه الدعوة. علاش؟ حنا غنقولوا علاش، لان اليابان ما كتعترفش بالجمهوريه ديال القطر والعجاج، ما كتعترفش بهم نهائيا وما عندها حتى صله بهم. هذه الاولى بعد هنا. ودارت الجزائر محاولات وما بغاتش اليابان، رفضات تعطي تاشيرات. شنو دارت الجزائر هنا؟ شدات اعضاء ديال البوليزاريو، منهم هذا مول الشكاره كحلة، شداتهم وعندهم هما جواز سفر جزائري، ودارت تاشيرات ضمن الوفد. اذا مشى ضمن الوفد الجزائري. مشى ضمن الوفد الجزائري. مزيان، وعطاوه شارات، الشارة اللي داير هو تما وكيهضروا عليها الحاضرة وكذا ديال الوفد الجزائري. شنو دار هو؟ كما كنشوفوا من الفيديو دخل مباشره، ما يمكنش يمشي لشي بلاصة اخرى، دخل مباشرة مع الباب، دخل مباشرة مع الباب، مشى لهذيك القنت بالضبط ما بين زامبيا وزيمبابوي. وها شتي زامبيا محرجه، جلس هو في داك الجنب تما، جلس وراه كتشوف فيديو حل ديك الشكاره ديالو، واحد الشكاره كحلة ديال الجزائريين كيهز هو شكاره كحلة. كنعرفوا الميليشيات ديال البوليزاريو ما عندهمش كير، هو تا هو عطاو شكاره كحلة بحالهم، هز ديك الشكاره كحلة وشتو تما. جات واحد الافريقية غير غطات شوية تما، واش من شي وحدين اللي عندهم علاقة بالبوليزاريو ولا دفعوها الجزائر ولا غير صدفة تما، وجبد البلاكه، هذيك البلاكه اللي كنسميها، حطات وحطها تما، حط البلاكه. شنو كان الهدف ديالو؟ هو حط هذيك البلاكه، الهدف غير يحط البلاكه، كاينين الجزائريين حاضرين تما، اش غيديروا؟ غيصوروه، غيديروا فيديو واخا فيه غير 30 secondes ولا كذا، ويصوروه بالصورة ويطلق داك الشيء بانهم راه حاضرين. هذا هو الهدف منهم. واحد من السفارة ديالنا مغربي ملي شافوا دار هاد المسالة، شنو تدخل؟ ملي تدخل حنا شفنا واحد، كاين واحد الفيديو انه تدخل، لان عرف هو علاش، عرف اولا بان هذا ما عندوش الصفة القانونية باش يحضر، عرف بانها مناوره ديال الجزائر، اذا جا باش يحيد ليه البلاكه. وغنشوفوا هذاك ديال البوليزاريو هربان بالبلاكه، بمعنى لو كنتي نيت مدعو كنتي غتخليها تم وغتعيط على المسؤولين. هربان بهذيك البلاكه بحال شي واحد خاطف شي حاجة، داخل شي واحد، داخل شي بلاصة اللي هو ما معروضش فيها. وغنشوفوا بانه غادي يتدخل واحد من الجزائر، الغدر ديال الجزائر غيجي لهذاك الدبلوماسي المغربي من ظهره، غيجي ليه من تما. وبين بان الجزائر ما كديرش ماشي هذا قال لك مدير الشؤون الافريقية، حتى شنو مدير الشؤون الافريقية؟ هذاك كابران. الجزائر كدير كابرانات ديال جايبين واحد ديال المصارعة، ماشي ديال المصارعة، جايبين واحد ديال المصارعة، بمعنى معولين على انهم يتضاربوا، ماشي الدبلوماسية، معولين انهم يتضاربوا، ما كيجيبوش ناس دبلوماسيين. حنا شفناهم في مجموعة ديال المحطات ما عندوش دبلوماسية، لا عنده واحد جاي كيتضارب. اذا هنا حنا الصورة دابا هنا، هذا اخرج هذيك البلاكه تما، حطها البلاكه ما فوق الطابله، ما عندها حتى علاقة، بمعنى مزوره، هذه تزوير كاين هنايا، مختلفة عن الاخرين. كان باغي ياخذ الصورة بالزربه، ما سميتو ما بمعنى وقعت فضيحة، لان كان غياخذ الصورة وغادي تمشي للحاضره يقول لك راه حاضر، وغادي تمشي للمخيمات وغيرهم. الوفد المغربي تدخل، ندد بالعملية هنايا، لان العملية شنو فيها بلطجه واضحة. هذا دبلوماسي عندنا حنا، شاب موظف، شاب دبلوماسي تدخل، وهذاك الجزائري هذيك البلطجه واضحة تما، بلطجه واضحة، لان فضيحة هذيك المسالة. لان السؤال اللي كيطرح، علاش انت مدخل؟ علاش مدخل؟ اذا انت هو مول العملية، زاد ورط راسو، بمعنى انت اللي داير، انتم اللي دايرين هذه القضية. اذا حاضر وعرف بان راه المغرب، عرف بانه راه غيجي واحد من المغرب وغادي يحتج بشي طريقه معينة. هنايا خرج مسؤول ياباني، راه ما كيهضروش عليها الحاضرة، خرج مسؤول ياباني سامي وقال بالحرف ان البلاد ديالو اليابان ما عرضتش على شي كيان ما كتعرفوش، هي كتعرف البلدان اللي هي اعضاء في الامم المتحدة. وقال لك بانه البلاد ديالو ما كتعترفش بالبوليزاريو، ما كتعرفش بالبوليزاريو.